شبابنا الاعزاء، هذا احد الجروبات المرسلة من قبل شركة سرعة الغزال، الوكيل الحصري بالعراق لماركه سمارت هوم، الى مصانع ايجيك المسؤولة عن تصنيع منتجات سمارت هوم كافه، وكذلك الكسل والبراكتو. بعد ما استقبلونا بصاله الاستقبال، انتقلنا الى وحده المختبر. هنا الاخ المصري مسؤول المختبر دا يشرح للاخوة المهندسين والاستشاريين اللي موجودين بهذا الجروب عن آلية الاختبار وكيفية يتم الاختبار كافة منتجات سمارت هوم، ابتداء من الحبيبات نهاية بالمنتج النهائي. هذا الجروب كان ويانا من عدة محافظات من العراق، منها موصل، رمادي، أربيل، بغداد، وكذلك حرفيين وكذلك وكلاء. هنا معلومات عامة بسيطة عن كافة الأجهزة اللي موجودة بداخل المختبر ومعلومات بسيطة عن المصنع. بعدها راح نتجول بداخل المختبر ونعرف كل جهاز ومميزاته وطريقة عمله.